تفتكري ليه لحد دلوقتي مش عارفه تظبطي الكونتور بتاعك؟ تعالي اقولك. اول حاجه ممكن تبقي بتستخدمي كونتور لونه اورنج قوي، ففي الاوفرول بتاع الميك اب بيطلع شكله اورنج قوي ومش متحدد. تاني حاجه ممكن تبقي بتستخدمي كميه كبيره قوي مره واحده، فعلى ما بتعملي لها بلندنج بيبقى وشك كله لونه جراي او اورنج، اكيد ما بيطلعش حلو. تالت حاجه ممكن البرودكت اللي انت بتستخدميه نفسه ما يبقاش حلو وما يبقاش نظيف، وممكن كمان دمجه ما يبقاش سهل قوي او عايز استخدام معين، والكلام ده يمشي سواء البرودكت ده كان كريم او باودر. رابع حاجه ان انت ممكن تبقي بتستخدمي فرشه بلندنج غلط، مش هي دي الفرشه المناسبه او مش هي دي الفرشه اللي ايدك تعرف تعمل بيها بلندنج للبرودكت، فجربي تغيري في الفرش لحد ما تلاقي حاجه تبقى مناسبه ليكي وسهله في الاستخدام. خمسه، بتحاولي تعملي كونتور في اماكن اصلا وشك مش محتاج فيها حاجه. لو انت مناخيرك مش محتاجه كونتور، لو انت خدودك اوريدي متحدده، الفورهيد بتاعتك صغيره مش عريضه، لو حطيتي فيها كونتور هتحسي ان وشك شكله مبهدل كده والوانه كده زي ما تقولي ملطخه كده في اي حته. ونيجي لاخر نقطه، ان انت ممكن تكوني بتحطي الكونتور بطريقه عشوائيه، مش بتكوني بريسايز في الابلكيشن بتاعك او مش بتكوني دقيقه في الابلكيشن بتاعك، فبرضه الفينش مش بيطلع حلو. فكري، اكيد هتلاقي حاجه من الحاجات دي هي السبب ان الكونتور بتاعك مش بيظبط.